طوني باص، اكو موقف صار بيك؟ صحيح. بالحمام مدري شنو؟ ايش صحيح. يلا سولف لنا شنو؟ شنو؟ اولا نسيت سيادة المقدم ومدير مكتب، تحياتي له، وبعدين راح اسولف لك المشهد اللي صار بيه. فد يوم من الايام كنت اداوم ويا فريق عبد الكريم العزي واقول له عيدك مبارك وكل عام وانت بخير. كل عام هو بألف خير. فبتنا الالتحاق دخلت للحمام. من دخلت الحمام ردت اطلع، شفت الجواريب مقابل عيني، قلت جواريبك. جواريبي، قلت ليش انا كل ساعة جيبوهن اللي يودوهن، خليهن برقبتي. خوش. خليتهن فوق رقبتي، دخلت الغرفه، اخذت الواهس، لبست البنطلون، لبست القميص، وين؟ فوق الجواريب. نسيت. نسيتني اي، تلاقيت. شلون خلصت. شالونها؟ ها؟ شلون شالونها؟ سودي لان ما بينن. الله يعطيك الصحة والعافية. فنسيتهن. قاموا يدورون الاهل، يعني الى حين تاخرت بالالتحاق. وعلى قولتنا المرة قلت يابا من نام دبري لي جواريب، دبرت لي جواريب، لبستهن ورحت. وياي ابن عمتي هو اللي موجود هنا ابو زهراء. صاعدين باليوقن. وهوياتنا كل ما نوصل شطره كله العفو استاذ وقطنا. والجواريب طلعت منا. اكو بنات وراني يضحكن. ما بطلت الضحك، منا وصلنا جسر ديالى. دخلت للمطعم جنة الجنوب. عندنا اتذكره. تريقت وطلعت بقاطع والجواريب منا طلعت. وصلت للمعسكر، اول ما جريت القميص اجيب لك تك من عندي. تحياتي للشعب. اسعد الله ايامك، يعني شبابنا وابطالنا معنوياتهم عالية ان شاء الله، ونقول ايامكم سعيدة وكل عام وانتم بخير، ومتواصلين وياكم برنامجكم درد.